Bon, حبيت نوضح لكم خاوتي الفيديو فسد لي اللي كنت مدايرو تاع الطوموبيل هذه اللي بدلت لها ال kit كامل. كانت تعمل حبيتكم تسمعوا الحس اللي كانت تعملوا incroyable mais vrai، اللي وصل ال tendeur وال degré هذا تاع الفزاد، ce qui veut dire اللي راهي كانت تكون زاد بها نهار ولا نهارين كان تاع يروحوا له les soupapes، يطير tendeur، décaler la chaîne، يروحوا له les soupapes. ستر ربي برك. هذا هو، comme فزد لي الفيديو على ذيك اللي عملت لكم دركا فيديو. هاي la chaîne تاعو مازلت هنا، وهذا هو واش حبيت نوضح لكم. الله غالب زد لي فيديو، sinon كنتوا تسمعوها كيفاه كانت تعمل حس. واليوم عندي صاي الاخرى la même chose كيفها هي طاكسي. بعد درك ان شاء الله انا عندي زوج صايلات مش غير واحدة برك. هذه جات على اساس joint culasse، ومن بعد ظهرت لا، ظهروا فيها les soupapes. كنت حاط في بالي joint culasse ومن بعد ظهروا les soupapes. وهذه اليوم فيها la chaîne، دوك نوضوها. اني حليت déjà، شفت نحيت ال cache ورجعته، درك نوضوها غير باه تسمعوا الحس تاعها. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية. サブスクライブ、ライク、コメント。 هي الماء فوق في البيستون هاك هاي. Donc هاكا معمر ماء البيستون. نجربو نحركو الروضة او يتحرك. ها معمر، تشوفو فيه. دركا بيجي نحيو la culasse. انا بديت نركب في ال kit وركبت ال tendeur وركبت les pignons، ركبت ال glissière، ومن بعد حبست. Donc لهنا obligé نحي la culasse كاملة درك، نخدمو خدمة واحدة خطرة واحدة. سيلندر ما يحرقش و la culasse يعوجها، عطيوها مسحة. Donc هذا هو. بينا لكم trois cylindres راهم يحرقوا، هذا السيلندر اللي ما يحرقش وهو البيستون كيما نحيتها بعد هو ما فوق بعد هاك تشوفوا فيه. هذا وشوية زيت كي نحيت la culasse هبط و c'est bon. دركا فرغت la culasse، دركا تعدي ال tourneur تتمسح وتخدم حتى ال filetage تاع الواحد تاع ال tendeur خطره واحدة. اخوتي culasse تمسحت كما قلت لكم عاوجه légèrement، المسحة اي خفيفة خلاص. المسحة اللي عقبناها جاب لي مولا joint culasse. وال boulon هذا كيف كيف خدمناه او serré، يتحل غير بالمفتاح. درك نشارك من الضوء، voilà تشوفوا فيها مخدوم bien ويسيري مليح، parce que دار له الواحد تاع كيما تاع la culasse تاع ال bloc تاع الفورد ديك الخطرة chanfrage. هاو les grains تاع الواحد هاك تاع كي perça، عاود له ال filetage هذاك، درك يسيري مليح هكا باذن الله باه خدمة نظيفة، ما بقات شوية له ما والو، يروح يخدم على روحه متهني خلاص. قلنا غير ركبوها ان شاء الله. بص هي فضيتها خلاص خوتي، بدلت لها la chaîne كيما شفتوا، درنا joint culasse، مسحنا la culasse. دركا رايحين نوضو سيريو الكاس بركة. نشوفها. صباح الخير يا ولدي. نشوفوها دير الحس ما ديرش الحس. صبيت لها déjà الماء، بسم الله. العب l'essence تريبوندي باذن الله. نغلط، حاول الحس ما فيهاش. هذه تزيد باش نديكري فيها الحكاية هذه. ياخذ روحه يخرج. هاي رابط تنوض رحمة ربي الاولى، كيف لا حس حتى شيء، لا حس لا والو. تدور شوية ومن بعد يبدا يهبل الموتور من بكري كيما هكا في l'essence حتى تسخن، تقلب غاز، تولي normal. الماء او مليح، ما فيهش الموتور. وكاين بولدر بدمها مرة exprès زايده. هي كي تسخن تولي تقلب غاز، يرجع ال moteur stable، خلاص. دركا يبدا يهبل. طفيو، نعاودو نوضو normal. هاو رقد، نعاودو نوضو. Normal. ومن بعد يبدا يهبل. وعنده مشكل في ال calculateur تاعو. صايل الكل كيما هكايا، فيه كاين بزاف اللي فيه مشاكل في ال calculateur، يبدا يهبل. يدور شوية ومن بعد يبدا يهبل. الحمد لله، هاي نط لاباس عليها. دركا غير تسخن بركة، تقلب غاز، تولي normal. نقلبوها درك غاز اذا قدر يقلب. لا قلبت، هذا ترجع normal. مازال ما سخنش ال tendeur. Voilà، دوك تنوض normal. Normal، دور quelques secondes لاباس عليها، ومن بعد تبدا تهبط. وانا حاب تديري لها باه تقلب غاز. لازم ما تكونش ال tendeur، لازم حتى يسخن الماء. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية. サブスクライブ、ライク、コメント。 هاي دركا كي قلبت غاز و stable ال moteur تاعها، خلاص. الموتور ربي يبارك له. والله يا ابراهيم اخويا، والله بارك الله فيك. فيك بارك الله اخويا، يعيشك بلا مزية، ربي يصلح الخويا ان شاء الله. يعيشك.